ندعي خوتي وخواتاتي لفلسطين، ان شاء الله الله ينجيهم والله يحفظهم والله يقويهم على من عاداهم يا رب، اللهم امين. في هاد العواشر خوتي الفلسطينيين ومش راني معكم قلبا قلبا، راني معكم وتمشوا معايا خواتاتي وخوتي الوصفة. وشوفوا في هاد العواشر هادو نعلو يدانا للسما نقولوا يا ربي يا ربي اللهم انصر فلسطين، اللهم انصر فلسطين. هنا خواتاتي باش ندوب شوية تاع الدهن، هنايا عندي الدهن هذا غادي ندوب شوية هنايا، شوية القليل voilà. كما نقولوا حنايا ندير كيلو ورطل، غادي ندير قريب 2 كيلو هنايا، غادي ندير قريب 2 كيلو السميد ال moyen. ما تجيبوش العافر بزاف وما تجيبوش الرقيق بزاف، جيبوا ال moyen اللي متوسط، المتوسط، جيبوا السميد المتوسط. هنا ندير قريب 2 كيلو هنايا ونخليه شوية باش نقرص. يلا هنا خواتاتي بسم الله نديرو الكيلو الاول ونزيد نصف كيلو كيما ها، نخلي هذا باش نقرص هنايا. voilà هنايا بسم الله غادي ندير شوية تاع الملح خواتاتي، وحاولي على صحتك الزينة. ندير الزيت، كاس زيت، كاس زيت. هنا خواتاتي الغاليين والعزازات عندي نص كاس زبدة، نص كاس زبدة نديرو هنا نديرو هنايا مع الزيت. هاد الرفيسه ديالنا المبسس، كاع هاد المبسسه ديالنا باش نديروها رفيس هي ونخدموها. المهم خواتاتي الشكل ما يهمش، الشكل ما يهمش. هنايا نبسسها بالطريقة هذه، نديرو في congélateur. خواتاتي هنايا غادي نبقاو نبسسو هنا بسم الله هكا. خواتاتي العزازات والغاليات نبداو معكم في الموضوع بخصوص ام جنة. شوفوا خواتاتي كاع اللي راه عندكم التليفون ديالي، ال numéro تاع التليفون ديروه في الواتساب وعيطوا لي في الواتساب، خليوا لي message واش راكم باغيين تقولوا لي، واش باغيين تهضروا معايا، خليوه لي في الواتساب. بعتي لي message في الواتساب وانا كي نقراه راني كي نكمل شغلي ولا نكمل صوالحي ولا راني نرد لك كل روح رياضية ونرد عليكم، ما عنديش حتى مشكل مع الواتساب، انا نرد عليكم. هذه خدمتي في الواتساب، عندي خدمتي في الواتساب نرد عليكم. بصح خواتاتي باش وحدين يقعدوا يعيطوا كثر من 20 appel، كثر من 10 تاع العيطات بزاف، يعني تعيطوا وتعاودوا تعيطوا وتعاودوا، ماشي راني نقول غير وحده ولا زوج، راه بزاف. يعني واش نقول لك، خطرت تكون نصور، خطرت تكون طيب، خطرت تكون مشطونه. هاد القضية راه تشغلني بزاف خواتاتي، وسامحوني وما تديوهاش قلة التربية. خلي لي message في الواتساب وانا نجاوبك، ما عندي حتى مشكل. خلي لي message اللي يجي عبي الكاطو، اللي يجي عبي حاجة، غير خلي لي الواتساب وشوفي لا نرد عليك ولا ما نردش عليك. ونقعدوا خواتات وحبابات وما تزعفوش مني خواتاتي العزازات، نتمنى حتى واحد ما يزعف مني. لا قبل علاش هذا العمل تاعي والله خواتاتي راه فيه كيما نقولوا فيه الخدمة، ما تقش زعما نرد كاع على الناس، ما نجمش كاع نرد على الناس، ما نجمش. على هذيك راني نقولها لكم، اللي عنده التليفون ديالي يخلي لي message وجزاك الله خير. يشغل des fois خطرات نكون نسوق l'auto، ويجيك les appels بزاف، خطرات تكون نسوق l'auto ويبقى التليفون مورخا، التليفون مورخا، التليفون تعيا وترجعي تردي. خطرات تكون ندير وصفه والتليفون مورخا، التليفون نرجع عاود نرد ونسمح في الوصفة ونبقى نهضر قريب نص ساعة. يعني والله العظيم هذا وهذا الموضوع هذا شغلني، رجعت هضرت عليه. ونتمنىكم اخواتاتي ما تديوش مني قلة التربية كهضرت معكم هكذا. ربي يحفظكم وينوركم ويخليكم كالنوارات. واش تا هو اخواتاتي تفهموني في هذا الموضوع هذا، تفهموني، ديروا روحكم بلاصتي. ها سيدوك بسسناه، اي يلا تاتي جبنا الماء ونبقاو نرونو فيها. معليش لا كثرتو لها الماء ماشي مشكل. ندير انا هنايا ها باش نرفدو هكا لشهر رمضان. نعاود نرون هذا اللي ما عرفتش مرون منه. ها واحد 3 كيسان تاع الماء، واحد 3 كيسان تاع الماء. المهم غاية الغاية. ها خواتاتي هاكا شتي، ها خليوه يتشرب دروك خواتاتي ونرجعوا له. خليوه يتشرب، شوفوا خليوه يتشرب ونرجعوا. ها حطيت الدقيقة هنا، شوفي هنا بسم الله. شوفي هنايا نجيبو هاهي السميد تاعنا هكا. ها نديرو كره هنايا، ها خليت قد voilà. ديريه عافر، ما ديريهش رقيق، ولا مفرط لك ولا تقسم لك معليش، رفيس يعني غير ترفسه ما غاديش يتكل هكذاك للضياف ولا. يلا هنايا بسم الله، نزيدو نكثرو شوية هنايا. ديري لها هكا، شوفي شتي هاد اللقطة اللي نديرها، هيا ديريها قبضي هكا، يكون يدك كما اليدين تاع ام جنة. ديريها ها وحطيها هنا في السميد هكا ما شاء الله، شتي. وديري هكا، شوفي ديريها وديريها هنايا، نديرو عليها شوية تاع الدقيق هكا، شتي. يلا نبقاو نلموها، نردوها هكذا بسم الله. شوفي فتها منا نديروها هنايا، ها فتها منا ونديروها في قراصه هنايا، يا عاد نبقاو نقرصو هذا هو. شوفي دروك عاود درتها هنا، من هنا نحيتها ودرتها هنايا، ها هنا، ها شوفي voilà، ها ونعاود نديرو كيما هكذا باش نبقاو نقرصوها كيما نبغيو. ياك ما راكمش تشوفوا هكا خير، ها يا عمرت الدقيق يا ام جنة، ها ونبقاو تقرصي كيما تبغي دروك، ما تلصق لك ما والو، ها غير انتيا تقرصي وانتيا تهزيها، شتي شتي ها شتي شحال ساهله. ام جنة راني معاكم هنا مقرده. لا لا المهم شوفوا خواتاتي، ها هي وين ديروها كيما ها الطريقة اللي وريتكم انايا، هي وتكوماسيو تخدموا فيها كيما تبغيو، كاع ما تكسري راسك ما والو. ها ها شتي وديرها هنايا، ها لا مخدومة ومدرجه، مخدومة يا اختي تقولي بالماشينه، هي مخدومة غير بيداي، ربي يحفظهم لي ويحفظكم حتى انتم ان شاء الله. شوفي كي دايرة، ما ديري لها لا مغيرفه منا ومنا ولا ديري لها منا ومنا. المهم انا غادي نفرط اخواتاتي هنايا، غادي نبقاو نحركو. انا ندير الشبكة كامل تحت باش ما نديرش المقله تحرقني، ندير الشبكة دي شوي بها يا وندير كيما هكا، ها شوفوا خواتاتي، ونحرك نحرك هكا، فكرة مليحة. ايوا اللي نستناها كي نحس بلي طابت، ندير هذه من تحت انايا، ندير هذه من تحت، نديرها انايا ونعاود نقلبها ان شاء الله. سهلة ماهله. شوفي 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 ندخلوا عليها. شوفوا اللي ما يعرفش يقلب ديروا الطريقة هذه، ها هكا نمسحوها بسم الله، نمسحوا هذه ونعاود نردوها بسم الله، نعصروا عليها، نعصروا عليها شوية. ها شتي كيف جات؟ يا سلام يا سلام يا سلام سلام. نحطوها هنايا هكا، نحطوها شوفي، نعاود نقلبوها كيما ها. شتي كيف جات لها؟ سهلة. ها هكا نديرها هنايا وندير هي ونديروها، نديروها وهنا نقرصوها خواتاتي، نديرو كيما هكا ونبقاو نقرصو فيها. حنا نقرصو فيها كيما هكا، طلقوها كيما ها. شوفي خواتاتي ما تقرصوهاش حتى لهنا، لا انت تقرصي غير شوية، ديري تفكري على راه حصله ولا لا. عاود خرجت عليكم خواتاتي، سامحوني على الحس. عاود ديري غير شوية، ها ها شوفي ديري غير شوية، عاودها عاود ديري، شتي يلا شتي ما تحصل ما والو. ديري الطريقة تاع ام جنة، انا نوريك من قلبي يا اختي، وربي يحفظك وينورك ويخليك النواره ان شاء الله. شوفوا ها على تطلي تعدلي بها، كندير نشوفها يعدلها من المغرفه منا بالفرشيطه بهادي وبهادي، ما تعدلوها لا بالفرشيطه لا بالمغرفه. شوفي كاع ما ديري لاش ها وديري لها وديري لها، ما ديري لاش كاع، ما ديريهاش، ديري غير يداك ها وخدميها. ديري يدك هذا واحد، يدك هذا، يدك لاش ندارو يداك، لاش ندارو يداك، ديري هذا هذا هذا، ديري ها وبقاي تضربي وتدوري وهي تدور معاك، انت ديري ودور معاك. ها وين ما تدوري دوري يدك معاك، وين ما تدوري دوري يدك معاك، يدك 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 على العام معاك ان شاء الله. ها وعدلي عدلي عدلي بالصبع الكبير، الصبع الكبير ديريها ديريها عدلي. ها واش حق الدين وري يا البنات يا الشيرات يا الزيخات، نوضي تقعدي ديريها. شتي نوريك الصناعية. ما تلصق لك ما والو، ما تخافيش تلصق لك كي تجي ترميها تصيبيها لاصقه والنص يروح منها، لا. قربي هنايا شوفي، شفتي كي دايرة؟ شوفي هنا، شوفي كي دايرة، يا سلام ويا سلام. ديري هكذا، ديري شوفي شوفي. شوفي يعني غادي تهرس لي، ها شوف شوف يا سلام. شفتي؟ شتي المبسس ولا ما شتيش؟ يا سلام المبسس تاع ام جنة كي داير، كي داير المبسس تاع ام جنة، يا سلام. يلا خواتاتي نعاود نقلب اخرى. واللي ما عندهاش الروبو جيبي وحده درابه كيما هذه اللي تدربي بها اختي وتخدمي بها في كوزينتك، جيبي ديري وحده لا لا من تحت هكذا. شوفي بسم الله توكلنا عليك الله، ديري هكذا بسم الله اختي وبداي. وام جنة ما نبداش تا ندوق لكم، يا تا ندوق لكم ما نبداش. بسم الله. ما جا مالح جا، يا سلام حلقة والله الله. شوف جا، يا سلام، سلم وتكلم. روحي تفتت. شفتو؟ شفتو كيش تفتت؟ وش هي منا تردوها وديري لها هكذا يا الزينة. شتي يا الزينة، ديري لها تاي. ها شتي كاش جات ولا لا؟ ايوا شتي، هذا هو الفطير، يا الفطير اختي، الفطير تاع بلادنا وتاع حبابنا. شوفي الفطير كي داير عن جد واب. شوفي شوفي ما شاء الله تبارك الله. شوفي يا سلام يا سلام. خواتاتي الرفيس باش يجي شباب خليوه كيما نقولوا حتى يدخل فيه الحراق. شوف هذه يبان لي غادي نزيد لها شوية يا جماعة. يلا هي العروسة غادي نزيد لها شوية دروك، نحمرها حتى تولي كيما هكا. تعجبني في الرفيس انا، الا كان الرفيس ما دخلوش الطياب غاية ما نحيهاش خواتاتي، خصني تولي كيما هكا. يا وديري يا اختي ضربيها، شوفي ديري غير ها، شوفي بقاي ديري ها، ايه هكا، ما ديري لا روبو لا والو، ها تبقاي ديري ها. شوفي شفتي كيفاش داير؟ ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا مع البراد ديتا يا خواتاتي، واش نقول لكم واش نقول لكم واش نقول لكم، مع البراد ديتا تمنيت تذوقوا هذا المبسس تاع ام جنة. هنا شوفوا خواتاتي درت الزبدة هنايا، شوفوا هنايا بسم الله، ندير هنايا الزبدة خواتاتي، نضيف معاها الماء عادي، الماء اللي normal على حليب لا والو. ندير هنايا مع الزبدة، ندير واحد 3 كيسان تاع ماء. Voilà خواتاتي غتبان لكم غير هكا، ها هي وين. Voilà الرفيس تاعي ها هو وين الرفيس. بسم الله، كل واحد كيفاش يدير الرفيس تاعه باش نقعدو نحركو فيها على خاطرنا ونديو ونردو حتى فوق ما طيب لنا. ها هو وين هنا ان شاء الله. لالا الزبدة راها تعم من الفوق. بسم الله. شوفي ديري هذا الطبق في دارك، ديريه. هاد المغرفه ونعصر عليه كيما هكذا. انا ما درتش التمر، بغيتو ديروا التمر ديروا التمر، بغيتو ديروا الزبيب ديروا الزبيب، اي حاجة بغيتوها، كل واحد حر في التزواق تاعو. دوري الطبق تاعك، حطيه هنايا وقولي بسم الله. يلا يا اختي بسم الله. شتي يا سلام كيش جاتها، شتي ولا لا؟ شتي كش خرجت؟ شتي كش خرجت ولا ما شتيش؟ يلا بسم الله. الرفيس بلا تمر بلادي كاع ما يسماش رفيس. يلا اختي يلا. لا ما شاء الله نديرو كيما هكا تميرات، السكر glace كيما ها وندير لها هكذا. شوفي اختي العزيزة، حلوة مليانة جاية من الجزائر، هذه حلوة مليانة، ها شهرزاد، حلوة شهرزاد. دوك عاودي نوطولي في ال commentaire. انا عندي قرقاع معسل، الله الله كيما يبغي الخاطر، سياس نحط كيما هكذا. انا اليوم قررت نديرها بالتمر، نزوقها غير بالتمر، يعني كل واحد كيفاه يدير الزواق دياله. ما تقوليش طبق ماشي شباب، شوفي كي داير ما شاء الله.